أو من جامعات فرنسية، مع إمكانية الدراسة في جامعات عمومية مغربية أو دولية. السلام عليكم. من الاجازه. التليفون تاع حاج. ماشي نلقاو دابا التليفون تاع ليلى. عندك اختبار مع الطلبة اللي غادي يتخرجوا في السنة المقبله. يعني فرص الشغل تزاد عندك. هاد ديال السوق كيخرب. نعم، انها السياقه، انها السياقه يا عمي، السياقه خصك تحطي دابا مع المرايات وكذا، فهمتيني؟ السياقه علاش دابا حنا غاديين غير deuxième، واحد خينا كيترنن من اللور. ترنن اخي، اش غندير لك؟ انا كنمشي في المدينة غير ب deuxième وسط المدينه، فهمتيني؟ انت اخويا غير deuxième انا، فهمتيني؟ نقدر ندخل troisième بحال دابا، نقدر ندخل troisième، ولكن انا خاصني ندور، غنفريني غنفريني هنا وغندوز deuxième وغندور غير بلاتي عليا هنا باش نمشي عند الخوادريه، فهمتي اخويا؟ مشي غير بشوية عليا. كاين واحد السويقه هنايا قد السخط، حيدوها، حيد حيد حيدي واسقاو، حيدي واسقاو. الطوموبيلات كيزيروا بعضياتهم وشي كيزير شي، هاد الخراوات هادو يا صاحبي كيعصبوا، وانا ما كنتعصبش، فهمتيني؟ ايوا كيشاف في واحد خينا كنهلل، انا كنمشي غير deuxième وسط المدينة اخي، انا ما كندخل troisième الا كانت الدنيا هانيه، فهمتي؟ السوق انا اخي هو واحد الفن، فهمتي؟ خصو شوية العقل اخي، راه ما جاتش، خصك ترد البال معاك. حل الراس، حل الراس، غادي زاطم يا دينك، اي غادي ما على بالوش يا اخي، فهمتي؟ كيدير الرن ويدوز. اجمي انا ما نكذبش عليك، انا احترام قانون السير، فهمتيني؟ نعطيك اسبقيه. وذلك بتنسيق مع عدد اسبقيه. القطاعات الحكومية والهيئات. ها هي كريمويا مسكينه، ها هي الاساسي وراء هذا القانون. كريمويا. ودابا فين غنسطالي باش نمشيو عند كريمو؟ ما عرفتش هي ولا ماشي هي، ماشي هي. اكيد ان قانون المتعلق غنجيبو عندها دوره دابا. سيدات كبيرة من اجل التخفيف. نمشيو عندها للدار. وايضا 10 دابا وهي مازال ما جات للحانوت دابا. علاش ما جاتش؟ نرجعو عاوتاني حتى للدار، مصيبة. كان في المجموعة من الفوائد لجميع القانون والحديث عن المتعلق بالعقوبات البديلة والحديث عن بداية العقوبات المختلفة للسياسة الجنائية. تمشي حتى لهيه وتجيب الدورة من هنا. العقوبات البديلة والعقوبات السديدة. ليه الطريق خاوي؟ كاينه واحد الوسعه هنايا يعني نجيب فيها دوره، فهمتي؟ نشوف واحد خينا بعدا موراي. هي أن العقوبة ما كانت دائما تؤدي إلى إصلاح مشكل سير أخي، سير. أو محكوم عليه، وفي وجهة نظرنا أن المشكل هو أعمق بكثير من مسألة إيجاد خصنا ندورو أخاي، فهمتي؟ الدرجة الأولى عن رشيد الانتقال. خصنا ندورو حنا دابا، ماشي نبقى كريمو ما لقيناهاش دابا ياك. حيث أن المشكل يلاه حنا خصنا نمشيو عندها حتى للدار. يلاه حنا غاديين première هنايا نطرطقو الموطور. وتحية للمتتبعين، يلا الدراري فيديو جديد ان شاء الله ونتشوفوا، يلا مع الطريق والطرقان وتكيف السكي.